ويا ديني محلالي فرحه بالعوادة بالعوادة، والله لا تقطع له عادة، ونخاف عليك خمسة واللي خميس عليك، ويا ديني محلالي بيته بالدربوكة وبالدربوكة، وعروسته ان شاء الله ليه مبروكة، ونخاف عليك خمسة واللي خميس عليك. عسلامة ومرحبا بكم الناس الكل، ان شاء الله تكونوا بخير يا ربي. donc اليوم باش ن partager معاكم قصتي تاع فرح. كيما شفتوا بديت لكم بالاغنيه نتاع الفرح. ال période هذه période donc عروسات، ان شاء الله ربي يهني كل عروس وعروسه، و période زاد نجاحات. اللي نجح نقول له ان شاء الله مبروك، واللي مازال نقول له العاقبة ليك ان شاء الله مرة جايه، وهذاك معناتها ربي شنو حب اكيد فيها خيره. donc وربي يهنينا ان شاء الله على اهالي غزه، وربي يلهمهم الصبر والسلوان يا ربي، ويكون في عونهم، امين يا ربي. donc توا باش نبداو في اعداد الكسكسي. donc اول حاجة خذيت اللحم فوحته الاول، donc ملح، فلفل اكحل، كركم، فلفل زينه، عويد عود قرنفل، وشطر مغرفه صغيرة طماطم معجونه، وكملت الزيت هذاك وخلطته مليح، وباش نخليه في الفريجيدير. خليته donc انا ساعة غير ربع قبل ما نبدا نطيب الكسكسي باش يدخل فيه لفاح مليح مليح. donc فما شكون يفوح directement في الطنجره، انا نفوحه قبل اللحم باش يدخل فيه لفاح مليح. بالنسبة للكسكسي نتاع الفرح، donc ما يجيش فيه الطماطم، normalement يجي ازعر معناتها وشوية كهو انا حطيت، وما يجيش فيه الشوش ورد وما يجيش فيه القرفه. فما شكون زاده ما يفوحوا كان بالملح وفلفل اكحل وفلفل زينة وشوية عواد عود قرنفل وكاو. donc تختلف من جهة لجهة الافاحات. donc انا نطيبو بالطريقة هذه الكسكسي التونسي تاع الفرح، يجي ياسر بنين. تبعوني شنو باش نكمل نفوحو زاد اخر، وباش نحط لمسه في الاخر، لمسه نبليه. زدت بنتو وبالحق ياسر بنين جاي. donc خليته في الفريجيدير وجيت هنايا كيما العادة كيما تعرفوني. donc هنايا باش نحط الحمص يغلي. donc كيما تعرفوني نغلي الماء قبل ما نحط الحمص والجلبانه وكل شيء، على خاطر كي تغلي الماء قبل donc كي ترمي البقول هذيك ياخذوا choc ويوليو فيسع ما يطيبوا، surtout من ال congélateur direct. donc ياخذوا choc فيسع ما يطيبوا ويجيو طريين. كملت حطيت له هنايا donc شوية كركم وشوية زيت، وباش نحط له في الاخر بالكل الملح، خاطر الملح يبطئ في التطيب نتاعو. donc حركته وخليته يطيب في وقت اللي انا باش نكمل نحضر الباقي. بالنسبة للزبيب، donc هنايا جيت حطيت ماء سخون يغلي فوق الزبيب. فما شكون يفورو وفما شكون يغلي فوق الغاز، donc يسمتو معناها. انا هنايا donc حطيت له ماء سخون يغلي باش يخليه ما عادش يبدا شايح هكا وملبد وباش يطريه. donc تنوريكم من بعد شنو نكمل نعمل. هنا جيت باش نقلي اللوز، حطيت الزبده. donc فما شكون يحط زبدة كهو، فما شكون يحط زيت اكاهو، فما شكون يحط زبدة وزيت. انا نحط زبدة وزيت، يجي ياسر بنين وفاوح. donc حطيت زبدة وكملت زيت نباتي وحطيت اللوز نتاعي باش نقليه. هنا donc في التقليه يلزمني نقعد نحرك وما نهزش يدي، و bien sûr على نار هادية على الاخر باش ما يتحرقليش اللوز نتاعي. donc قعدت نحرك فيه بالقدا على نار هادية وكهو حتى لك لين احمر لي هكا هنا احمر. donc هنا شنو نقوم نعمل؟ نمشي لك الزبيب اللي من بعديك استقطرته من الماء bien sûr، ونصب فوقه اك اللوز هذاك وهو مازال يتشتش، معناتها مازال معناتها دوب ما نستقطرو من الزيت directement نصب ويبدا يتشتش، يزيد يطيب لي الزبيب نتاعي ويزيد يفوحو bien sûr بالمطعم نتاع الزبدة والزيت. حاجة ياسر بنينه، جربوها، حاجة سريعة ما تقلقش وما تقعدش تستعمل في الغاز وفي الماعون الزايد، وبالحق يطيب بالقدا بالقدا ويجي في حقه، ما يجيش دابل على الاخر معناها. وهوني جيت باش نكمل الفاح نتاع الكسكسي نتاعي، هذاك زعفران مرحي حر. donc ساعات نحط الزعفران اللي يبدا ماهوش مرحي، وهوني حطيت زعفران مرحي بالحق يبنن على الاخر. donc نحطو ونحط عليه ماء سخون. بالنسبة للزعفران اللي يبدا ماهوش مرحي، باش تعرفوا حر ولا لا، تحطوا في الماء. واذا كان سيب لك لون يبدا gold، يبدا مذهب، معناتها اصفر هكا، هذاك يتسمى حر. وكان سيب لك colorant الاحمر نتاعو معناتها ماهوش حر كان سيب لك احمر. انا بالنسبة لهوني حطيت الزعفران المرحي، donc خلطته مليح. هنا في بالي باش نعمل touche نابليه، نزيد نكمل نحط معاها الزهر. يا اخي بالحق سيت عليها جملة واحده، اما récupérيتها في الاخر، اللي هي يعملوها l'étape الثانية في نابل، معناتها يحطوا الزهر غاديكا ويحطوا، نقول لكم وقتاش بالضبط غاديكا. donc قعورت، نحيت القعامر نتاع الفلفل وملحته وجيت هنايا باش نقليه. donc نقليه donc على نار هادية على الاخر منه سامحوني، donc منه الفلفل معناها ما يتحرقليش ويطيب لي بالقدا من برا ومن الداخل، ومنه الزيت نتاعي زاده ما يتحرقش. هنا حطيت زيت نباتي. donc هكا سيب الماء نتاعو على نار هادية على الاخر وتقليلي. وهنايا باش نحي شوية زيت من الزيت هذاك، تنوريكم بعد شنو باش نعمل، حاجة تفوح على الاخر الكسكسي وتبنو في الاخر بكل. وجيت صبيت زيت زيتونه. donc هذاك تو فما زيت نباتي وزيت زيتونه، وكمل الفلفل سايب الماء نتاعو كيما تشوفوا، مو زيت كهو هذاك. وكملت خلطت اللحم، donc خليته ساعة غير ربع في الفريجيدير حتى كشي تخلو فيح فيه مليح مليح. وهنا حطيته في الطنجره، donc حطيته الكل. وهنا انا شنو نعمل؟ donc كسكسي الفرح راهو اللحم نتاعو ما يتقليش، انا ما نقليهوش، نحط النار على نار هادية على الاخر على الاخر، ونقعد نقلب في اللحم بالقدا بالقدا، معناتها من هوني ومن هوني، حتى لين يسيب الماء نتاعو. تشوفوا à chaque fois نبدا نقلب يبدا اللحم سيب الماء نتاعو. هنا ماهيش عملية تقليع، كيما نقولوا تقليب هكايا باش اللفاح نتاع اللحم يدخل بالقدا بالقدا، معناتها partout في الصوص الكل. donc نقعد نقلبه من هوني من هوني. هنا جيت donc باش نحط البصل. donc فما شكون ما يحطش في كسكسي الفرح بصل، وفما شكون يحط بصل. donc كيما هكايا، soit يحط كعابر هكايا بصل كاملين، والا كيما انا قسمت كعبه البصل على اربعه، على خاطر ما نحبش البصل يسيب لي افيح والكل، معناتها juste شوية هكا باش ينكه وأكاهو. donc قصيتو كيكة وما قليتوش من الاول، وخلطته على اللحم وزدت خليته باش يكمل يسيب الماء نتاعو مع اللحم. كيما شفتوا مانيش قاعدة نقلي كيما قلت لكم. voilà، donc هنايا جيت باش نمرق، هنايا مرقت. donc de préférence ما تمرقوش معناتها الكسكسي كان مرة كهو مرة الاولى كهو. انا جيت donc طيبت في مقفول معناتها صغير. هنايا donc ال quantité نتاعي هي كيلو بالضبط، donc باش نعمل صوص نتاع كيلو باش نعمل كيلو كسكسي مقفول صغير. donc نزيد في الاخر باش نزيد شوية ماء، اما نتوما ماذا بيكم تقراو حسابكم الاول باش تحطوا ماء بزيت باش ما تقعدوش تزيدوا الماء. وهنايا كملت خلطت الخليط نتاعي نتاع الزعفران والماء. donc كملت سقيتو، plutôt مرقتو، توني كيف كيف سقيتو ولا مرقتو كله ماء هكا، خليته يطيب. وجيت هنايا باش نحضر الكسكسي. ساعة قبل كل شيء، فما شكون زاد في عوض الزعفران يحطوا في الماء يحطوا العكرة الصفراء. donc الناس قبل كانوا يحطوا، لتوا d'ailleurs معناتها يصنعوه بنفس الطريقة. فما شكون يبدا عندهم عكرة صفراء، انا حتى مرة ما جربته بالعكرة الصفراء، زاد قال كي يجي بنين بالقدا. donc تحط العكرة الصفراء في وسط الماء وتصبها في عوض الزعفران. هنا كيما شفتوا، donc كيما قلت لكم باش نحضر الكسكسي. donc جيت حطيت كركم وحطيت زيت وبثبثته بالقدا بالقدا باش يدخل الزيت فيه partout، وحطيت عود قرنفل. وتوا جيت باش نمرقو باش نسقيه. donc سقيتو، ما سقيتوش برشا ماء. علاش؟ على خاطر نحب من بعد هو راهو كسكسي عوله ومفور، اما انا باش نفورو على مرتين، ونحبذ اني بعديك نسقيه بالمرقه نتاع الكسكسي باش يشبع لي بالمرقه نتاع الكسكسي بالقدا من الداخل ويجيني ابن بالحق. معناتها جربوا ما تسقيوش برشا ماء، وفي عوض تسقيو معناتها بالماء كهو، plutôt في عوض تفوروه مرة كهو فوروه مرتين واسقيوه بالماء نتاع الكسكسي المرة الاولى، يجي ياسر بنين وتجي الحبة نتاع الكسكسي شبعانه بالقدا بالمرقه، بالفيح نتاع المرقه plutôt. donc هنايا جيت حطيت الملح في وسط الحمص وجيت باش نحل الكسكسي من بعده. شفتوا كسكسي العوله كيفاش تعملوا هكا في ساعة ما يتحل، مش كيما كسكسي الباكوات تقعد ترسيلك تحل فيه درا قداش، مهما باش تطيب ومهما باش تعمل لازم باش يتكعبر لك شوية، معناها تقعد ترسيلك تحل فيه هكا هاو. donc حليته من بعده وجيت حطيته في وسط المقفول باش يطيب في وسط الكسكاس. Donc عملت الفتحات هذوكم باش يطيب من جهة الكل، وعملت المنديل هذيك باش ال vapeur كي يطلع للغطاء ما يرجعش على الكسكسي، يشد في المنديله وهكاك ما يعجنليش. هنا donc اول تسقيه حطيت هذيك باش نصفي الكسكسي نتاع الفرح. كما تعرفوا ما يجي حتى حاجه، لا خضرة لا حتى شيء معناتها، surtout انا حطيت العود قرنفل والبصل، donc باش يجي صافي على الاخر. سقيت المرة الاولى شوية في عود الماء اللي قلت لكم تاع قبيله، ورجعته وعملت له القب هذوكم وخليته باش يطيب. هوني نسيت donc باش نعمل، donc رجعت عريت عليه، وهذه هي اللمسة النابليه. بالحق حطيت الزهر ياسر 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 بنين، ما تحسوش برشا مطعم الزهر وتحس حاجة فاوحه، بالحق معناتها ياسر بنين جاي. جربوها وما تندموش. او اللي ما يحبش يحط مرتين زهر ينجم يحط المرة هذيك. Donc عاودت عملت له نقب هذوكم وغطيت عليه وخليته يطيب. هوني donc سمطت عظم وجيت باش نحب نخليهم donc اللون نتاعهم كيما لون الكسكسي باش يتبع ال thème في بعضه. Donc عملتهم هكاكا بالزيت الفوقاني نتاع على الحمص باش يجيو صفر. Bon، ما صفروليش برشا اما محليهم جاو. ما حطيتش برشا زيت على خاطر. Donc معكم صفروا شوية مزيانين جاو. وهوني donc جيت باش نسقي الكسكسي. Donc كيما تعرفوني اول حاجة نسقي بالزيت قبل، حطيت قبل فلفل اكحل، هذاك لازم يكون موجود في الكسكسي، واللي bien sûr يتقلق في معدته ماذا بيه ما يحطش كسكسي، ما يحطش فلفل اكحل لا من الاول ولا توا معناها، اما بالحق يزيد يبنن بالقدا. Donc سقيت من الاولى بالزيت هذاك اللي قرلي، و donc سقيت به المرة الاولى وحليته من بعده. في نفس الوقت نحيت العويد نتاع عود القرنفل كيما تشوفوا. Donc كي نبدا نحل فيه ما ننزلش عليها، وحتى كي نحطه في الكسكيس نحطه بالسياسة بالسياسة باش يبدا بالسياسة بالسياسة باش يبدا متهوي وما يتلصقش في بعضه وما يعجنش. Donc حليته من بعضه وكملت سقيته. هنايا حزيت المقفول وسقيت هكاكا هكا، حليته هكاكا وغطيته وخليته يشرب لي بالكدا. جيت هنايا donc عريت عليه وحطيت الزيت اللي نحيته من الاول بالكل من الفلفل، تذكروهوش، كملت صبيته فوق الكسكسي وحركت مليح مليح. هنايا جيت ذقته، Donc حبيت نشوف مسقي بالكدا ولا لا. Donc جيت ذقته وشفته ça va ولا لا. من بعد كملت سقيت اللي بقالي، معناتها كملت حطيته لي في المقفول الكل، كملت الميتو. Donc كيما قلت لكم الصوص نتاع كيلو وعملت لي كيلو بالضبط، هذاك كيلو كسكسي. Donc كملت حركته بالكدا بالكدا وجيت باش نزينو، حطيته في التبسي النابلي زاد التونسي، استويته وحطيت اللحمات نتاعي زينتهم وكملت العظمات والفلفل. غادي كما شفتوش الفلفل من بعد خلطته هكا، والحمص والزبيب واللوز. Bien sûr اللي ما يحبش معناتها يبداو مش افراد العائلة الكل ياكلوا، ينجم يحط يخلي على جنب وكل واحد يحط في صحنه وحده وكهو. Donc هذا كسكسي الفرح نتاعنا، ان شاء الله ديما فرحين يا ربي. واللي وصل لاخر فيديو نقول له يعطيك الصحة اللي كملته للاخر، وقولوا لي نتوما زاده في جهات نتاعكم كيفاش تعملوا الكسكسي بالضبط. Donc كل منطقة تختلف على الاخرى والكلهم بنين. انا معناتها بالحق معناتها normalement الكسكسي التونسي الكل في كل ولاية الكل بنين ما شاء الله. هكا هو احنا معروفين تونس بالكسكسي ما شاء الله، وما فماش شكون يطيب كسكسي خايب. انا هذا شنو نشوف. وقولوا لي نتوما كيفاش تطيبوه بالضبط. اللي يطيبوا كيف يقول لي طيبوا كيفك، واللي مختلف عليه يقول لي طريقته. نحب نجرب الطرق الكل راهم وكهو. Donc هكا نكونوا وصلنا لاخر الفيديو، ان شاء الله عجبكم bien sûr. وما بقى لي كان نقول لكم السلام عليكم، ونتقابلوا المرة الجاية في حلقة وفي وصفه جديدة. بسلامه.